السلام عليكم لي ستوديون ديال الباك اللي متبعين معايا، مرحبا بكم في هاد لا سيونس. الوغ شنو غادي نشوفوا في هاد لا سيونس؟ بيان ايفيدامون غادي نشوفوا انا وياكم لي بون براتيك ديال تي في اي، صافي دير القوالب ديال تي في اي، كيفاش نتعامل معاهم على حساب لي زيكزيرسيس. الوغ لا سيونس اللي فاتت كنا شفنا بيان سور شنو هي تي في اي، شنو هي لابليكاسيون ديريكت ديال تي في اي. دونك جينيرالمون كتحط بحال هكاك في ليكزامان ناسيونال، مي يعني بارفوا الا خرجوا لكم باغ اكزومبل دي كا انا غنعطيهم لكم، صافي دير كاع الحالات غتلقاوهم في هاد لا سيونس. واخا الوغ شنو هما الحالات اللي يمكن نتلاقى معاهم في التي في اي؟ الوغ دون تو لي كا هو تيقول لي في لا كيستيون دونك الحاله رقم واحد، يا اما دونك الحاله اللي هي ايديال، دونك تيقول لي montrer que il existe un C fin AB tel que f2C égale à 0. D'accord. هنا في هذا لو كا هذا تنحاولوا نشوفوا اف كي دايره كونتينيو كما قلنا سور ا بي الشروط ديالها، وخصنا نشوفوا انا وياكم اف دو ا فوا اف دو بي كي دايره نلقاوها نيجاتيف. سي بون، دونك كاين جوج ديال لي كونديسيون كنا شفناهم في الحصه اللي فاتت. حاجه اخرى مهمه، يقدر يقول لي مثلا في التمرين il existe un C، ولكن هذه المره فين غير كمثال مثلا a plus l'infini tel que f2c égale à 0. وهنا غادي نشيروا لواحد الحاجه مهمه، الا كان المجال من هذا النوع صافي دير ان انترفال اوفير. الوغ دون سو كا اون في كوا؟ كنقولوا اف اي كونتينيو سور ا بلس لانفيني ديالنا نورمال عاديه، ولكن رد البال عندك تقول لي اف دو ا مضروبه في لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني، حيت ميمكنناش نديرو اف دو بي ديال اف دو اكس نيجاتيف. الوغ هنا غادي نقول لك رد البال سي فورتمون انتردي، سي فورتمون انتردي. اي كيس كون في على بلاص د هادي شنو كنديرو؟ او ليو ملي كيكون عندي ان انترفال انفيني، حيت الدراري ما كيعرفوش كيفاش يريديجيو كما تنقولوا حنا لا ريداكسيون ما كيعرفوهاش. دونك سهله، اش كديروا ليها نتوما؟ او ليو باش تقولوا لي اف دو ا فوا لا ليميت اف دو اكس نيجاتيف، ها كي غنديرو؟ الوغ حنا مثلا باغ اكزومبل غنحسبوا اف دو ا غنلقاوها بوزيتيف مثلا، اي لا ليميت مثلا ديال اف دو اكس في البلوس لانفيني كمثال غنحسبوها غنلقاوها شنو؟ غنلقاوها نيجاتيف. صافي، يعني اون بو افوار ان نومبر نيجاتيف، اون بو افوار موان لانفيني. اش نقولوا؟ تنقولوا دونك تنقولوا زيرو فين كاين؟ زيرو ابارتيان لا ياش، حيت اف دو ا هي لي بوزيتيف مي الليميت هي نيجاتيف، دونك نسبقوا الليميت خاصها تكون خارجه، حيت بما ان البلس لانفيني خارجه فحتى الصوره ديالها الليميت كي خاصها تكون حتى هي تكون خارجه. ها هي، وهنا غنحط اف دو ا عندي كي دايره هنايا داخله، اذا انت هنا غادي تكون ليماج ديالها داخله. دونك هذه هي الكتابه اللي هي صحيحه. سي بون، اذا او ليو ديكريغ ليميت فوا اف دو ا تنكتبوا شنو؟ زيرو ابارتيان. صافي، حيت الزيرو غيبقى بيناتهم الوسط، زيرو ها هو بيناتهم، هو او ميم طون زيرو كبر من لا ليميت اي او ميم طون صغر من اياش؟ هو زيرو صغر من اف دو ا. دونك او ليو ديكريغ لو برودوي تنقولوا زيرو ابارتيان. خلاص، الا كانت يقول لي استاذ شي واحد فيكم الا كانت ار كانت موال لانفيني بلس لانفيني، مرحبا نحسب ليميت موال لانفيني ونحسب ليميت بلس لانفيني. اش غنقول زيرو ابارتيان، نشوفوا الصغيره فيهم هي الاولى والكبيره فيهم حطوها هي الثانيه. دونك زيرو ابارتيان. فيما يكون عندكم انترفال اوفير كنقولوا زيرو ابارتيان، ما تنقولوش مولتيبليكاسيون دو ليميت مع اون فالور، سا نا با دو سونس. فوالا، هذا ستان كا ممكن تلاقاو معاه في التمارين. دوزيام كا هي اننا نقدروا مثلا يقول لي بلاصه ما يقول لي il existe، يقول لي il existe unique c appartient à quoi؟ à AB tel que f de c vaut combien؟ tel que f de c vaut 0. الوغ في هذه الحاله شنو هما الشروط اللي كنديروا؟ كنبينوا بلي ان f كي دايره كونتينيو sur AB، و دوزيام كونديسيون f de a fois f de b est bien sûr négatif، ولا f de a fois f de b négatif، ولا الا كنا في الحاله ديال انترفال اوفير تنقولوا زيرو ابارتيان كوم توجور. مي هنا كنزيدوا واحد لا كونديسيون، واحد الشرط اللي هو شنو؟ بما ان قال لك il existe unique، ça veut dire quoi il existe unique؟ يعني بغينا نلقاو اون سول سوليوشن. الوغ ملي كنبغيو هاد سي يكون اونيك، ça veut dire ما يكونوش بلوزيور.
تقول لي واخا وصلت كيفاش هاد بليزيور. الوغ مثلا ملي غندوز باغ اكزومبل انا من ا حتى ل بي، يعني من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين، الوغ لا فونكسيون كتكون كي دايره. هاي هنا كاينه اونيك، سا فو دير كاين اون سول فالور، هاي اون سول فالور سي. ولكن ملي كتكون عندي هنايا مثلا غندوزو من هاد البوين لهاد البوين وكتكون لا فونكسيون دايره بحال هكا، هايا شو الوغ تنقولوا ماشي عندها كرواسونت ولا ديكرواسونت، مي تتكون كتجونغلي، سا فو دير ديكرواسونت كرواسونت ديكرواسونت. الوغ دون سو كا كنلقاوها كتقاطع فاش في بليزيور بوين. اذا هنا ما كاينش اونيك، كاين سي 1 وكاين سي 2 وكاين سي 3، يعني il y a plusieurs solutions. حنا لا بارفوا كنبغيو نضمنوا بلي انه كاين شنو اون سول سوليوشن. الوغ ملي يطلب مني اون سول سوليوشن بلوس هاد الشروط اللي بينتي، كتزيد واحد لا كونديسيون واحده اخرى اللي هي شنو تنقولوا اف خصها تكون ستريكتومون فوالا مونوتون فوالا سور اياش سور بيان سور سور ا بي، المجال اللي انت خدام فيه. ستريكتومون مونوتون يعني ستريكتومون ديكرواسونت ولا ستريكتومون كرواسونت، وهاد لا نوسيون ديال ستريكتومون غادي نشرحها في لا سيونس بروشين. دونك فوالا، دونك غروسو مودو تيكونوا ثلاث شروط. دونك الا قال لك اونيك فكتزيد لا تروازيام كونديسيون، و ابخي كتقول عاوتاني شنو دابخي لو تيوريم دي فالور انترميديير اي فو فيت ليتود ديالكم. دونك هذا ان كا واحد اخر، غنعطيكم كاع الحالات اللي كاين في البروغرام. الو الحاله الثالثه هي شنو؟ هي اننا ملي كنبغيو كنعطيو سؤال سامبل تنقول لك il existe un سفين في AB tel que F2C égale à 0. البروبليم اللي كطرا هنايا باغ اكزومبل دونك مونطري qu'il existe un C appartenant à AB tel que F2C égale à 0، تقول لي استاذ هادي راه بحال هادي، ولكن راك رد البال شنو غادي ندير. الوغ كنديرو الشرط الاول هي F كي دايره continue sur AB، c'est la première condition. Et la deuxième condition هي اننا F2A فوا F2B ما كنلقاوهاش نيجاتيف. هادي ما كنلقاوهاش، رد البال تقدر تسطح معاها في التمارين ما كتلقاهاش. Ça veut dire quoi؟ on trouve voilà كنلقاو F2A فوا F2B كي دايره كنلقاوها بوزيتيف. اذا هنا on a quoi؟ on a un problème. Ça veut dire F2A فوا F2B كي دايره بوزيتيف. اذا ملي كنلقاها بوزيتيف كاين الدراري كيغلطوا تيقول لك الوغ راه ما كاينش سي ابارتينا ا بي بحيث اف دو سي ايكال 0. وهنا غادي نقول لكم ردوا البال، غنعطيكم واحد لو كان شوفوه معايا مزيان في هذه الحاله هذه. الوغ في هذه الحاله اللي حنا فيها نقدروا نلقاو بحال هكايا ا بي ونلقاو اف دو ا هنايا ونلقاو اف دو بي هنايا. شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ هاي دونك هذه هي اف دو بي وهذه هي اف دو ا. هانت لاحظ معايا مزيان اف دو ا بوزيتيف و اف دو بي بوزيتيف، يعني اف دو ا في اف دو بي بجوج بوزيتيف. دونك كون فو فيت لا مولتيبليكاسيون فو زالي تروفي بوزيتيف. مي لا فونكسيون شو كي دايره؟ تنقولوا هابطه وطالعه. شتو؟ فوالا، يعني انت ملي غتلقى اف دو ا بوزيتيف و اف دو بي بوزيتيف غتطبق لا فورمول ديالك كتقول او ما كاينش سوليسيون. انا نقول لك ها هي كاينه، ها الحل الاول شتوه وها الحل الثاني سي 2، يعني كاين سي 1 وكاين سي 2. وهنا بيان سور راه عندها واحد القيمه دنويه، هادشي حنا غادي نشوفوه من بعد، اللي هي مثلا غنسميوها انا وياكم هنا غادي نسميو هذا البوان هذا غادي نسميوه باغ اكزومبل الفا، يعني هاد القيمه الدنويه حنا كنصاوبوها صافي. دونك اذا منين تلقاو مولتيبليكاسيون بوزيتيف دونك ما ديرش الانترفال ا بي. هذا سيتاب اللي غدير كيس كون فا فير؟ On va étudier les variations. Étudier quoi? Les variations de quoi? Les variations de f. Ça fait donc شنو كنمشيو نديرو؟ Les variations de f. مثلا غادي نديرو les variations ديال f. شنو هما les variations؟ التغيرات ديال الداله. ملي كنبغي ندير التغيرات كندير الديريفي الشقاق. لا ديريفي من بعد غنشوفوا الاشاره ديال ديك الديريفي باش نعرفوها فوقاش كتكون كرواسونت فوقاش كتكون ديكرواسونت. اذا هنا من بعد ما غادي ندرسوها في ا بي هذه هي لا فونكسيون اف ديالي، غنلقاوها هذيك اف بريم كتنعدم في الفا. صافي دير غنلقاو مثلا لا فونكسيون ديكرواسونت ولا فونكسيون كرواسونت، يعني ماشي بالضروره نلقى هذه الحاله، نقدروا نلقاو حاله اخرى. صافي دير نلقاو مثلا كرواسونت وعاد ديكرواسونت، يعني بوسيبل.
دونك هنايا غادي نقولوا عندنا كوا عندنا الاف دو ا وهنا عندنا الاف دو الفا وهنا عندنا كوا عندنا الاف دو بي. يعني منين تطيح في هذه الحاله ديال برودوي بوزيتيف الوغ فكر في الطابلو دو فارياسيون. وهنا غنديروا تي في اي او ليو باش نديروا تي في اي مثلا اف دو ا هي بوزيتيف و اف دو بي بوزيتيف مي اف دو الفا نيجاتيف. الوغ او ليو دو فير تي في اي على ا بي غنديروا تي في اي في الفا وغنديروا تي في اي في الفا بي. صافي دي غنديروا جوج المرات تي في اي. دونك كيس كون فا فير اون فا فير تي في اي سور ايش سور ا الفا هذا غنسميوه المجال اي 1 اي تي في اي سور ايش سور الفا بي اللي هو غنسميوه هذا الانترفال غنسميوه اي جوج. داكوغ. الوغ اكزومبل مثلا غادي نهضروا على اي 1 الانترفال اي 1 الاول. الا شديتو اف دو ا وضربتوها في اف دو الفا كي غتلقاوها ها هي فوا اف دو الفا كي غنلقاوها نيجاتيف اف دو ا بوزيتيف و اف دو الفا نيجاتيف. يعني كون فو فيت لو برودوي غتلقاو البرودوي ديالكم كي داير نيجاتيف. اذا هنا شنو غادي نفهموا واحد الحاجه مهمه سي كو هادشي راه مازال غنديطايوه با لا سويت مي عرف لي غير استراتيجي ديال تي في اي. صافي دير كاع الحالات ديال تي في اي خصنا نكونوا عارفينهم. اذا هنايا كاين الحاله الاولى هنا شرحناها الثانيه شرحناها الثالثه رد البال منها هي اللي فيها شويه ديال الحيتيات وكتكون بزاف عند الناس ديال سيونس مات. اما الناس ديال سيونس فيزيك و اس في تي ما كتكونش عندهم ولكن في الكونكور كنحتاجوها. صافي داكوغ. دونك فوالا. دونك بالنسبه لنا حنا هنايا هاد لو كا هو شرحنا اف دو ا فوا اف دو بي بوزيتيف كندير طابلو دو فارياسيون وتنقسم اوليو باش نديرو تي في اي على المجال ا بي. تي في اي بالعربيه كتسمى مبرهنات القيم الوسطيه. باش نديرو تي في اي على ا بي كنديرو تي في اي على ا الفا وكنديرو تي في اي على ا الفا بي. يعني كنديرو تي في اي دو فوا. صافي هذا في الحاله ديالاش في الحاله اللي كانت اف دو ا فوا اف دو بي بوزيتيف. كومون ولي زيكزومبل بيان سور غادي نشوفوهم ابخي. دابا عرف غير الحالات اللي ممكن تلاقى معاهم في التمارين وعطيتكم الطريقه كيفاش كنحلوا هاد الحالات. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا سيونس كي تري تري امبورطونط بيان سور فيها كاع الحالات ديال تي في اي. وموعدنا ان شاء الله الحلقه ولا الحصه الجايه. الله يوفق ومرحبا بكم. Audio Jungle.